ليك يا ألفونس، أنا راسي ما بيحملني. ها؟ مش مزبوط مسيو لبيب، لازم جسمك يحمل راسك، مش راسك يحمل جسمك. حلو والله، عم تتذاكى صاير. ليك أول جريمة ارتكبتها أساساً إنك أنت لابس ثياب ميسي. اليوم أنا ميسي مسيو لبيب. نعم؟ أنا ميسي. أنت ميسي؟ عم أنجا أنت تكون حمار، عم تعمل لي ميسي فيه هلا أنت كمان. ما تقول حمار مسيو لبيب. يا ألفونس، أنا لو ما بيك الخواجة جاستون ما بدربك على ال football. OK monsieur لبيب. ركز لي راسك معي وفتح ذهنك. OK monsieur لبيب. طيب، أول شغلة بدنا نعملها، أول شيء بتعرف ترقص الطابة؟ أكيد مسيو لبيب. عم تحكي جد؟ أكيد. بدك تفاجئني، تفضل رقص على شوف. يلا. شو هيدا؟ شو هيدا؟ شو هيدا يا حمار؟ شو هيدا؟ بطلع مسيو لبيب. لك شو عم تعمل طيب؟ عم برقص الطابة مسيو لبيب. طيب هيك برقصوا الطابة؟ ما عم تقول انك ميسي. برقصوا الطابة على اجريهم، بيعملوا لها هيك طق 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 على الاجرين. OK. هيك برقصوها، مش برقصوها هيك. OK monsieur لبيب. فهمت؟ OK monsieur لبيب. هلا. OK monsieur لبيب. هلا. هلا. لك ما تعيد من وراي، لعمش شو حمار. هات الطابة لهون، اعمل لك شوية حركات لنشوف، يلا. ايوه، شو هيدا؟ شو هيدا؟ عم ما انا بالكشاف مسيو لبيب. لك يا حمار، شو خص الكشاف؟ ما عم بتصفر مثل الكشاف مسيو لبيب. لك هدول هولي حركات بيعملوا هيك وهيك وهيك، كشاف راح على الكشاف. OK monsieur لبيب. برام هيك لنشوت هون على الجول. برام، ايوه. اورم. بس. ال football يا الفونس بده رؤية، بدك تكون بتشوف. شايف كثير منيح مسيو لبيب. شايف؟ نعم مسيو لبيب. شو شايف؟ هات لشوف شو شايف. شايف هيدي هونيك، هيدي المكتوبة هونيك. لك العمى بقلبك شو حمار. أنا عم أقول لك هيك قصدي شوف، قصدي شوف يعني يكون عندك رؤية بالملعب، تشوف لعيبك، تشوف الملعب، تقراه مزبوط. يلا. OK monsieur لبيب. يلا، حط الطابة هون. OK. بدك تشوط علي، أنا رح أوقف على الجول، OK؟ OK monsieur لبيب. دير بالك. OK monsieur لبيب. على الصفيرة. OK monsieur لبيب. يلا. مسيو لبيب، مسيو لبيب. تفضل. بشوط بإجر الشمال ولا إجر اليمين؟ لك ليه أنت حمار هيك؟ ليه أنت حمار؟ نقي الإجر اللي بتريحك وشوط فيها، ما عامل لي فيها ميسي؟ شوط بإجرك الشمال. الشمال؟ ايه الشمال، هاي اللي من هون. هاي. لك ايه، شو برسم لك خريطة عليها؟ OK OK monsieur لبيب. يلا على الصفيرة. OK monsieur لبيب. برافو ألفونس، برافو ألفونس، حمار ألفونس. هيها، ايوه، وش؟ ايه بس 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 بس، بس. شو اشبك؟ ليه حمار انت هيك وليه ألفونس؟ ليه بتطلعني من ثيابي؟ ما بعرف شوط شمال مسيو لبيب. ما عامل ميسي. جرب لي كريستيانو رونالدو بيزبط معك؟ ما بحبه مسيو لبيب. ايه ما تحبه، روح وقف على الجول، انا رح اعلمك كيف بشوطه. OK. ساعة الشوطة هيك وساعة عملها هيك وساعة رقصها بيمسك لي اياها بايده هيك. هي هيك بيرقصوها، هيك هيك هيك، بيعملوا لها هيك وبيشوطوها هيك. في شي انكسر مسيو لبيب. ينكسر راسك، ينكسر راسك. لا لك شو بياكل انت وياه؟ شو حمير مهبيل انتوا انت وياه؟ عفوا. لك شو عملتوا؟ لك شطوا لك كسرتوا لي الازاز ولا شو بكون؟ ما تواخذنا، ما تواخذنا. لك شو ما تواخذنا؟ لحظة، ما تقول لي ما تواخذنا، لحظة لحظة، ما خليني اشرح. ما تشرح شيء انت يا حبيبي، ما تبرر انت، ما علي، ما تبرر، روق، واضحة، ما الحق عليك، الحق على هالحمار اللي عم بشوط. هدي. شفت انك حمار؟ عامل لي ميسي يا حمار.